السلام عليكم، معكم انا دي زاد. ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحه وعافيه. اليوم جبت لكم la recette تاع هاد البسكوي ولا هاد المسكوتشو اللي يخرج لكم الله الله بالطبع كي الريشة خفيف. هاد la recette موالفين نديروها من سنين من سنين، ملي كنت صغيرة ونشفى الماما الله يرحمها تخدمها بهاد الطريقة. Alors تبعوا معايا هاد الطريقة وترحموا عليها ان شاء الله في les commentaires. انا قلت نشاركها معاكم، bien sûr ما نخبي والو على حباباتي. هاد la recette تاع ماما الله يرحمها. Donc هنايا واش نديرو؟ نديرو 4 حبات بيض، ما رايحينش تفرقوا بين الصفر والبياض، ديروا كلش ضربه واحدة وما تخافوش تخرج لكم بالطبع بهاد الطريقة. تبعوا برك الطريقة très très bien. ديروا 4 حبات بيض، كاس سكر، كاس زيت، وزوج حبيبات ياغورت يكونوا تاع la vanille ولا تاع القارص كيما تحبوا، وديروا.